السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. هلا اخ حسين، واش راك؟ لاباس؟ بخير والله الحمد لله. الحمد لله. السيارة تاعك هذه؟ نتاعي ها. شحال طالب فيها؟ طالب 52 على ربي ان شاء الله. السومه شحال؟ ينكش شوية. ايوه هذه عجبتني فيها تاع راك الله يحفظك. يعني صراحة راحة يا خويا، الصراحة راحة. هذه هي، هذا هو. سمي الموتور ينقص. ينقص على ربي. شحال داير له؟ يلا هما 42 وصلوا هنا 42 و سما انت حابس في 100 42، حابس في 142. 142 مدوها له. 142 مدوها له مازال un quatre simple وينكش شوية الزيت. ايوا سمع بها لي ب 43 خليها. 43 اخويا نديها نعاود لها سيغما سهولة. هاي الله يربح. والله ما سالك. انتم شحال تما خلاص نجيبوا الحماية الطفي. نعاودوا لها الموتور. ها ما لازم تعاود الموتور. يلزموا يعاودوا شي جو سيغما. هو وزهرو كيسكت non كيسكت، ما على بالكش واش في قلبها. non ما على بالكش واش في قلبها. هذه السيارة راهي مستعملة قديمة. يعطيك العربون والله. هضر مع حسين اخويا انا ندي نعاود لها الموتور والله. يعطيك العربون. حنا نتمناو كي يكونوا دخلنا بيناتكم ندخلوا يعني بفال خير. ان شاء الله ان شاء الله. parce que الموتور تاعها يسكن واحد 6 مليون 7 مليون. تعاود لها ال révision chemise piston شوية فهمتني فيلا. و ça dépend واش تلقى. ها ça dépend واش تلقى. بالك 3 ملايين قادر يسقام لك 500,000 تاع الزيت ça dépend. وبان لك صافي بيع له صافي. نشري الموتور نعاودو نطيشو، المهم نبيع لي 43 نديها لك. 43 مازال اخي والله غير مازال. لا لا مازال. انت وين حاب توصلها برك؟ يا اخ من الاخر normal حاجة اللي مقنعتك. شنو نقول لك انا درك؟ ال prix اللي دايرو في راسك تاع تبيعها طلقها 48 طلقها بزاف. او يعاود السوق 43 خليني انا ودي كاش ما نكشر معاك. او يولي للسوق بيعلو. تبيع لي 43 الله يرحمه. والله الا والله غير خاسر فيها. انا صدقني باللي خاسر فيها. هذا ما كان. انا كي بانت باللي هذه العفسة تاع الزيت برك هذا ما كان. parce que انت صرحتني وانا كنعت هكذا. بيع لي الله يربح. مازال اخي. هذه ما فيهاش ال clim الاخ. Oui jamais شفت انا 207 ما فيهاش ال clim. ما فيهاش ال clim. ما فيهاش ال clim. ما فيهاش. سما ال prix هذاك بزاف بزاف. غادي تما 43 زيد نجبد البحرايه.